لازم تجون تشوفون هذا الفيلم بنات. عزل خليني اشوف ال poster مالته وين. الفيلم يجنن، يحكي عن ليلة واحدة بس يخبل يخبل. بالنسبة لرساله الفيلم، الصراع بين الاسود والابيض، هذا انطيه 9 يعني. okay. بس كفيلم يعني عجبني الممثلين، يعني مثلهم كلش حلو، بس بعض الاشياء لازم تكون شوي احسن، مثلا خاصة نهاية لما انقتلوا ال vampire، هاي بسرعة سووها، يعني بحيث واحد كان في الفيلم كلش مندمج وبعدين بلقى هذا شوي اثر على تقييم الفيلم بصورة عامة. يعني 6 7 7 اكثر شيء. يعني ال hater اللي كل شيء ما يعجبك. لا ما حبيته، القصة يعني كانت كلش تافهة بالنسبة لل production اللي مسويه، بالنسبة لل budget اللي حاطيها والممثلين اللي جايبيهم، القصة كانت ضعيفة، بس يعني vampire خلاص. زين we passed this، عبرناها ب 2014 هاي القصص. أنا مو كلش أشوف يعني horror movie، بس هذا الفيلم كلش حلو. 9. حلو. انت ايوتة؟ أني 8 8. أنا أفكر بموضوع واحد يعني. أنا عندي كوما حكي راح أكتب لكم post، بس يعني بدون أكثر شخص استمتع بالفيلم زوج. أنا صور. والله صدق حبيت. لا تقولي حطي لي 10 يعني قلنا okay، قلت لها نفسي الله استغني عن رايك المراجع، حطي لي 10 صيري تافهة يعني. اي okay، تركزين بالاشياء. يلا احكي لي. لا شعورك انت كلش. بس لا بعدين عن شعورين، شعوري ياخذ الفيديو كله. اي okay ما عندي بس خلنا نقيم، يعني ممكن انطيه 8.5 9. 7 بالنسبة للاستمتاع، يعني استمتعت بالفيلم عادي. 6 بالنسبة للماتش. يلا هذول ما نزلهم كلها جماعة الجو 7 وما جاني على الفيلم. لا والله يعني okay انه اعطيه 5 6 يعني. يما ايش قلبي. هو يونس بس، والقصة حلوة يعني، فكرة حلوة، بس مو مال انه نعيده او نشوفه باكر عقبه يعني بالمستقبل، يعني ما ينعاد. هو المشاهد الواحد ساعة يعني.